بهي السنة تعلمت شيء جديد، تعلمت اني احلم. بعد ما كنت خلص اعتبرت حالي انه انا كبرت وحد صرت حدا عقلاني، مالي عاطفي، بطلت مندفع بعاطفتي، بس بتفاجئك الحياة، بتكفكفك يمين وشمال. بس شو كفكفي تقبشني ان شاء الله، هي مكافأة. يا ريت الحياة بتكفكفنا بمكافآت على طول. طبعا بتعرفوا قصدي بالمكافأة الأكبر وسقوط النظام، بس كمان في مكافأة تانية من تحدي كان بيني وبين حالي. هي الصفحة يلي بلشتها الصيفية الماضية بسرعة خيالية وصلت لل100,000 متابع. شكرا تقبشوني، شكرا تقبروني على هذا الحق كلياته اللي أنا بصراحة مستغرب إنه ما كنت متوقعه. عندي رسالة وحدة بدي لكم إياها بهالمناسبة، بعد الشكر والمكر والتقدير تقبشوني، خلونا نخفف ساعات اللي بنقضيها على الموبايل. والله بعرف إنه كثير خاص، يعني صعبة، خاصة هلا مع هالقصص كلها اللي عم تصير حوالينا، بس معلش خلونا نخفف شوي بس. والناس اللي بتقلي شلون بدنا نشوف هالطلة البهية هي اللي هو أنا، والله اسمعوا مني بلالكم إياها. إذا حتشيلوا الموبايل من إيدكم، إذا ما حتشيلوه ما حتشيلوه، لا مو بلالكم إياها.